تعادل الاهلي وبيراميدز 1-1، واعتقد ان كده بيخدموا نادي الزمالك. ده ان نادي الزمالك لو ما ضيعش نقط، ومن المؤكد انه هيضيع نقط في ظل الاضطرابات الشديده اللي هو فيها حاليا. تعادل بطعم الهزيمه لبيراميدز. بيراميدز كان خلاص يعني قرب من الثلاثه بونت، ولكن الاهلي في اخر ثواني اللقاء او بعد الوقت الضايع ما خلص اساسا حط هدف. 1-1 التعادل. دي لقطه بتاعه الطرد بتاعه لاعب بيراميدز مهند لاشين. هل تستحق الطرد؟ وجهة نظري انا الشخصيه لا. هحتاج من حضراتكم وجهة نظركم. هل دي طرد؟ دي هل تستاهل انذار عشان يطرد؟ لا. تعالوا بقى نشوف اللقطه اللي المفروض يستاهل فيها الانذار فعلا وياخد الطرد. تعالوا نشوفها. دي اللقطه يستاهل فيها طرد. بص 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 بص, بص. كوع رسمي، كوع رسمي، فهم نظمي، مش محتاج اعلق. يا مؤمن يا مؤمن، هل دي ما تستاهلش طرد؟ كوع رسمي اهي. ده الكوع في وشه. ده الطرد بتاع احمد توفيق ما كانش جاي في وشه، ده كانت جايه هنا. دي بقى جت في وشه رسمي، ورغم كده الفار ما رجعش. انا بقى شاكك في حاجه. الفار، هل الفار كان موجود في لقاء الاهلي النهارده؟ والله العظيم ما عايزين غير كل واحد ياخد حقه. يا جدعان اللي يتظلم يتظلم، طالما انت واخد حقك، واخد حقك 3 خلاص. لكن دي مش طرد، دي مش طرد. لقطه مهند لاشين دي طرد، تاخد انذار تاني. لو انت مقتنع خليك مقتنع زي ما انت.